دي عربية اوتوماتيك مش حلو، لا هات المانيوال احسن، لا السي في تي وحش بلاش منه، لا الدي اس جي هيبوظ منك. طب استنى بس، ايه هو الفتيس اصلا؟ وليه فيه كل الاختلافات دي؟ النهارده هفهمك كل انواع الفتايس في السيارات ببساطة ومن غير تعقيد، وفي اخر الفيديو هتعرف تختار الفتيس او نقر الحركة الصح ليك انت، مش اللي الناس بتقوله. بس قبل ما نتعمق في الموضوع انزل اعمل سبسكرايب ويلا بينا نبدأ. وهنبدأ بالبسيط الغلبان، الفتيس الأوتوماتيك العادي اللي هو في كل العربيات دلوقتي تقريبا، وهتلاقيه من 6 غيارات في الغالب. ده فتيس غلبان، لا ليه في الحوارات ولا في أي حاجة، حرفيا عملي جدا ودور وامشي. ليه كمبيوتر مخصوص لوحده هو اللي بيتحكم في نقلاته على حسب احتياجك ودوستك للبنزين. صيانته بتبقى بسيطة جدا وأي ميكانيكي بيعرف يتعامل معاه، وهتلاقيه دايما بيسد معاك وقت ما تحتاجه، بس طول ما انت محافظ عليه وبتغير له زيته زي ما متوصي في كتالوج العربية. ولو ما تعرفش فزيت الفتيس بيتغير، عشان بس الناس اللي هتقولك اوعى تغيره وبتاع، اي زيت في العربية بيحتاج تغيير، واحنا هنا بنتكلم عن زيت الفتيس او الجير. فهنا في تروس بتتحرك، لو الزيت ما اتغيرش الزيت بعد فترة هيفقد خواصه اللي بتحمي التروس من التآكل في بعض، فهتلاقي برادة حديد كتير متجمعة في الكارتير تحت، وكمان التبريد هيبقى ضعيف عندك وهيعمل لك مشاكل كتيرة جدا. ففكك من الكلام اللي بيتقال وامشي دايما ورا توصيات المصنع اللي بتكون مكتوبة في كتالوج عربيتك، اصل اكيد يعني اللي مصنع العربية فاهم العربية اكتر من صاحبك اللي على القهوة. فخليك فهمان وفكك من وجع الدماغ وغير زيت الفتيس زي ما متوصي في كتالوج العربية. خلصنا بقى خناقة تغيير الزيت، نخش على اللي بعده، معشوق الشباب والاكشن، الفتيس المانيوال. شفت الاوتوماتيك العادي اللي احنا لسه متكلمين عليه فوق ده؟ خد كوبي بيست هنا بقى، بس الفرق الوحيد ان انت هنا اللي بتنقل بنفسك، فما فيهوش كمبيوتر ينقل هو بدالك. الفتيس المانيوال ابطأ من الاوتوماتيك عشان معتمد على سرعتك انت في النقلات، ولو جينا قارنا كمبيوتر الفتيس بتاع الاوتوماتيك في الغالب هينقل اسرع من الانسان في المانيوال، فده شيء عادي وطبيعي جدا. بس صدق او لا تصدق، الفتيس المانيوال لما بيتحط في عربية وبيقارنوه مع نفس العربية بس جير اوتوماتيك، العربية المانيوال بتكون اسرع وبيدي للعربية بتاع 5 أو 10 حصان زيادة كده، جدعانة منه يعني. المانيوال بيكون فيه نفس مميزات الفتيس الأوتوماتيك، عملي بسيط خالص وحمال أسية طول ما انت محافظ عليه. ودي بس الفتيس المانيوال ده لشاب واقعد اتفرج على الجمدان اللي هيحصل. نخش بقى على عم البلد، الدي اس جي او الدول كلاتش. يعني طبعا عندنا في مصر يموتوا فيه بتوع الجولف وفي دبليو جروب عامة. طب بيحبوه قوي ليه كده؟ هقولك يا عم، الفتيس ده اوتوماتيك بس فيه كلاتشين من اسمه حتى، يعني بيبقى غالبا من 7 سرعات، في ديسكين زي ما قلتلك، واحد بيبقى للنقلات الزوجي والتاني بيبقى للنقلات الفردي. طب ايوه استفدنا ايه برضو؟ معنى ان في ديسكين، انت هنا كمبيوتر الفتيس بيكون محضر لك النقلات اللي بعدها من قبل ما تنقلها اصلا. ابسطها لك، يعني لو انت على الغيار الاول، ديسك النقلات الزوجي بيكون جاهز ومستعد للنقلة التانية، وكمان الديسك الفردي بيكون مستني دوره عشان هو كمان مجهز النقلة التالتة. فحرفيا النقلتين بيبقوا مشبوكين في نفس الوقت، الكمبيوتر هو اللي اول ما يحس ان ميعاد النقلة جه يقوم ناقل على طول من غير ما يحصل اهدار كبير في القوة. فالفتيس ده صاروخ واصلا رياضي قوي، فتلاقيه ناشف كده ونقلاته ناشفه. وبيبقى فيه نوعين من الدي اس جي، عندك الاولاني وهو الدراي، وده بيتبرد بالهواء عشان مفيش هنا اي سوائل لتبريد الديسكات، وفي النوع التاني اللي هو بيبقى الويت، وده بيكون مبرد بالزيت. والاتنين بصراحة ممتازين ومعليهمش أي تعليق، بس الدراي ممكن يسخن منك شوية في الزحمة الشديدة والظروف القاسية عشان مش متبرد بالزيت. لو انت شاب وبتحب تدوس وكده بس مش عايز مانيوال، فالدي اس جي هيعجبك قوي. بس هنا بقى خلي بالك عشان هتبدأ الرخامة شوية. قصاد التجربة الرياضية والغشيمة اللي هيقدمها لك الدي اس جي، هتلاقي صيانته رخمة شوية وساعات بتبقى مكلفة كمان، لأن أجزائه الداخلية المتحركة كتير، لأنه بصراحة معقد حبتين، فمتعة سواقة قصاد وجع دماغ بسيط. يعني لو انت شاب ما توقعش انها تفرق معاك. نشوف بقى الفتيس اللي عامل حالة رعب للناس كلها، وأظن أنت عرفته من قبل حتى ما أقولك اسمه، أخونا السي في تي. ده ليلته ليلة بس مظلوم والله. واحدة واحدة كده نفهمه سوا وهقولك بعدها الناس بتخاف منه ليه. ده فتيس مفيهوش نقلات، وعشان أسهلها عليك هو يعتبر كأنه نقلة واحدة بس نسبتها متغيرة. يعني لو دوست بنزين للآخر الار بي ام هتلاقيه متشعلق عند الريف ليميتر فوق كده، ومش هتلاقي أي نزول في الار بي ام، وده يدل إن مفيش هنا نقلات. السي في تي يعني Continuous Variable Transmission، وبالعربي ناقل حركة متغير باستمرار. بيكون فيه بكرتين أو عجلتين مخروطين راكب فيهم سير موصلهم ببعض، لما قطر البكرة يكبر من ناحية ويصغر من الناحية التانية كده نسبة النقل بتتغير، بس من غير أي نقلة فعلية تحس بيها. يعني مفيش أول وتاني وتالت والشغل ده،
لا، هو بيغير في حجم البكرات على حسب سرعة العربية ودوستك والحمل اللي على العربية كمان، فبالتالي النسب بتتغير على حسب احتياجك. وكل ده بيتم من خلال التي سي يو أو كمبيوتر الفتيس، لأنه بياخد منك القرايات بتاعت السرعة ودوستك للبنزين والار بي ام، وبعدين بناء عليهم يقرر هيعمل ايه. بعد ما فهمناه نشوف بقى مكروه ليه. إحساس السواقة غريب، الناس متعودة إن تدوس بنزين تسمع نقلة تحس العربية بتشد، لكن في السي في تي مفيش نقلات، فالصوت بتاع الموتور يعلى والسحب يجي متأخر شوية، فالسواق يحس إن العربية كأنها بتصرخ ومش بتجري. وده إحساس نفسي أكتر منه مشكلة فعلية، لأن حرفيا هو السي في تي متصمم كده. والسي في تي فتيس مش رياضي بالمرة، لا بجد خالص، يعني هو بطة بلدي استجابته بطيئة وحساس قوي زي ما قلتلك، فمش مناسب غير للسواقة الهادية، مشاوير في المدينة بقى أو عربيات محركاتها على قدها كده يعني. إنما داون شيفت بقى وآخر الدواسة دي انساها خالص، مش هنا. سمعته باظت من الإهمال وعشان كده الناس كرهته. الفتيس ده حساس جدا، فلازم زيته يتغير بتوصية المصنع بالظبط وتمشي ورا كلامهم، عشان بيكون في انواع زيوت مخصصه للسي في تي بس اصلا بيكون في ناس مش مقتنعه بتغيير الزيت للفتيس، فاكيد بيبوظ منهم. وهنا بقى الكارثه، لانه لو باظ او حصل له حاجه عشان تصلحه هتتغرم كتير، لانه هو ارخم فتيس في الصيانه ومش كل ميكانيكي فاهمه ويعرف يتعامل معاه، فمن هنا بقى اتولدت السمعه الوحشه عليه. بس ميزه نسيت اقولها لك فوق، السي في تي موفر للبنزين جدا، لان الار بي ام بيكون نايم معظم الوقت لو انت مش دايس، فانت هتتبسط بصراحه لو محتاج توفير، فيعني هو مش لكل الناس زي ما قلت لك. ونقطه اخيره عشان ما يزعلوش مننا اصحاب التويوتا كرولا، لا السي في تي قدر يثبت جدارته مع تويوتا. شوف دلوقتي اخر كام موديل من الكرولا اللي هي اكتر عربيه مبيعا في العالم وفتسها سي في تي كمان، شوف اعتمادية ازاي وبتمشي مليون كيلو كمان وما بيبقاش فيها اي مشاكل. وكذلك برضو مع هوندا، حاطينه في عربيات كتير عندهم. الفتيس حصل عليه تطورات كتير عن اول ما طلع، والناس بدأت تفهمه شوية بشوية وبدأت تحافظ عليه، فبقى يعيش معاهم من غير مشاكل دلوقتي. اما بقى اخر نوع معانا وهو الاي ام تي او الاوتوميتد مانيوال ترانسميشن، ده 2 في 1، مانيوال واوتوماتيك. بس هفهمك ازاي. ده فتيس مانيوال عادي خالص، بس مش انت هنا اللي هتنقل، لا الكمبيوتر بتاع الفتيس هو اللي هينقلك، يعني مفيش دبرياج ولا عصاية تغيير بإيدك، لكن من جوه هو مانيوال 100%. طب بينقل ازاي؟ بيكون في موتور صغير او اكتويتر هيدروليك مسؤول عن دوسة الدبرياج، بس هو اللي بيدوس دبرياج بيفصل ويوصل بدقة محسوبة. وفي بيكون اكتويتر تاني لنقل الغيارات، ده اللي بيختار النقلة المناسبة وينقلها. كل ده بسبب عقل الفتيس او الكمبيوتر، يعني بيحسب سرعة العربية والار بي ام ودوستك للبنزين، ويقرر بناء على القرايات اللي جمعها دي يغير امتى ويفصل الدبرياج قد ايه. مشكلته الوحيدة بيبقى فيه نتشة كده لما ينقل، هي بصراحة مش ألذ حاجة، لكن قصاد مميزاته ممكن ما تحسش بيها، لأنه أوفر في البنزين من الأوتوماتيك العادي، أبسط في الصيانة، وكمان سعره أرخص، فهيبقى مناسب جدا للناس اللي عايزة عربية أوتوماتيك رخيصة ومش فارق معاها نعومة السواقة قوي ولا السواقة الرياضية كمان، لكن يهمه جدا استهلاك البنزين والتوفير. هتلاقي الفتيس ده على معظم العربيات الصغيرة، وأشهر عربية نزل عليها ال AMT هي السوزوكي ديزاير. ونعتذر على صوت الغراب اللي في الخلفية ده، هو يعني مونسنا بصراحة في الفيديو، بس أنا ملاحظتش صوته إلا في المونتاج، فسامحونا بقى. في النهاية استخدامك واحتياجك من العربية هو اللي هيحدد نوع الفتيس المناسب ليك. سواقتك هادية، مشاوير مدينة، في اختيار ليك. بتحب الدوس والتحكم، في اختيار تاني خالص. لو الفيديو ده فادك اعمل لايك، ولو لسه مش مشترك اشترك عشان اللي جاي أجمد، وقولي في الكومنتات انت عربيتك فتيسها ايه وليه اخترته. اشوفك في الفيديو الجاي، سلام.